سلام، ماشي على الطريق ومبسوط، بس بالحقيقة ممنوع تكون مبسوط. ما كنت تعرفوا ليه؟ شوفوا هالشوفة. هذا المشروع هو بمدرسة. نحن ما نحكي عن الخيمة اللي فوق اللي زعلتني، مقاول ولا الحداد ولا الاستشاري ولا اللي عمل التصميم عنده هلا 8 أعمدة، 8 فرسان. سؤالي هو ليه هذا الفرس وهيدا ما نزله على عمود البناية؟ كان عنده فرصة ذهبية، كان أبدع بالمشروع. عمود نزله على العمود، عمود تبعت الخيمة نزل عمود البناية. شوف شو بيعد 10 سنتي، بيعد 10، بيعد 10، ليكون صار فرق. شوف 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 هالفرق، يدفشوا على عمود البناية، يدفشوا على عمود البناية الأساس الماكن. شو بتقولوا، غلطة ولا مش غلطة؟ بتقهر ولا ما بتقهر؟ آخ.